ليلاي ليلاي ليس لها وطن، ليس الحجاز ولا العراق ولا اليمن. ليلاي كالبرق المضيء وكالخيال، مثل العواصف كالرياح الهوج، كالبركان كالزلزال، تجتاح الخيال وتبعثر الكلمات، تقتلع الرمال، وليس تسكن في الجنوب ولا الشمال. ليلاي تسكن في الأعالي، في الفيافي، في الجبال، في ملتقى البحرين، حيث يموت أشباه الرجال. لا تختفي عني ولا في النيل موطنها، ولا في الشام أو في الرافدين، وتعيش في الوادي المتوج بالسنابك والسنابل والنبال. ليلاي هي لا تخاف ولا تبالي كيف يحرجها السؤال، هي لا تفكر بالوصال، هي لا ثغرها ليلى، وليس لها مثال إلا الهداية والضلال، إلا إليها تنتهي كل المحاسن والجمال. فكلامها وسلامها وغرامها وعرامها فاق الحقيقة والخيال. لو تعلمين ويعلمون وتفهمين ويفهمون، ليلاي يعشقها القمر ومشى يغض الصوت إجلالا لديها، والبصر والشمس تهديها المعاطف كالصديقة للوليمة والسمر. ليلاي ليس لها وطن إلا الزمان، وقد تزوجها الزمن. فإلى متى ليلاي تبعدني وتقسو، ولربما لا نلتقي عند الأصائل بعد أن يصحو ويدركها الزمان. عني وعنها إننا حقا لمن تلك المغاني والمعاني والدواوين الجميلة والغزل، أحرقتها ودفنتها مثل الرماد لأي حيلة، ونشرتها بعثرتها حول الوسائد كالأمل، وسقيتها بالدمع حتى أنبتت روحا تغرد مرة أخرى وتهتف مثل ليلى بالمحبة والقبل. لكنها ليلاي ليس لها وطن إلا دمي، إلا فؤادي، حيث أسكنها وأنبتها وجذرها وجاورها وأبدعها وأمرعها عز إجلالا وجل.